السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأمر الله في الفيديو ده رجالة هنوضح التلميع بالمكن اللي هو أحادي الحركة أو الروتري، اللي هو بيتحرك اتجاه واحد زي ما احنا شايفين كده هون حوالين نفسه بس، والمكن اللي هو الدبل أكشن زي ما احنا شايفين كده هو بيتحرك حركة حوالين نفسه، وفي نفس الوقت بيتحرك حركة ترددية تانية زي ما احنا شايفين كده رجالة اهو. شايفين الحركة يا رجالة؟ حركتين مع بعض اهو، زي ما بيلف حوالين نفسه وفي نفس الوقت بياخد الحركه الواسعه دي. لو ناخد بالنا هنا مكتوب 21، ده ال 21 ده التردد بتاع حركه القرص حوالين المركز بتاعه زي ما احنا شايفين كده هو التردد بتاعه. وهنا في مكان تاني مكتوب عليه 12، ده مقدار بردك الحركه. يعني لو ناخد بالنا كده بصوا يا رجاله، هي نفس الحركه ولكن اضيق شويه. تمام يا رجاله؟ بصوا الحركه اضيق شويه ازاي، لكن هنا هو اوسع. طيب ايه الفرق بين الاثنين دول بقى؟ الفرق بين الاثنين دول يعني دي هتديك نتيجه، هم عاملين دي ليها اوسع من دي، ولكن في النتيجه هتلاقي دي ممكن تكون معموله الوان الغامقه اكتر. هم الاثنين هيدوك نفس النتيجه مش مشاكل عادي، ولكن هم عاملينهم اللي يناسبك انت اشتغل عليه. طيب في عمليه التلميع بقى ايه اللي مطلوب؟ يكون معانا، هنفرض ان احنا نلمع بالمكن الروتري اللي هو اتجاه واحد. طبعا بيكون للمكن سفنجات، في سفنج خشن خاص بالكومباون والولش والحاجات دي والنانو، شرحناها في فيديو تاني هتلاقي عندكم في التعليق المثبت والوصف. فالسفنجات الخشنه بتكون للكومباون، تمام، وفي سفنجات ناعمه بتكون بالشكل دون للبولش. تمام يا رجاله؟ طبعا انت بتجيب بقى الكومباون بتحطه كده وبتبدا ان انت تطبق على سطح العربيه. المكن اللي هو الاحادي الحركه اللي هو الروتري ده بيكون اسرع في عمليه التلميع من المكن ماشي يا رجاله، ولكن بيعمل عمليه تسخين وانت بتلمع. فمطلوب منك وانت بتلمع محتاج حد احترافي شويه ما يخليش المكنه تركز على الكبوت او على الابواب، خصوصا في الالوان الغامقه، عشان هيكون خطر طبعا على جسم العربيه، لان هي بتعمل سخونه عن المكن فالمكن الاثنين مع الاحترافي النتيجه اللي هيطلعها بده هي نفس النتيجه اللي هيطلعها بده، ولكن المكن معمول الى حد ما بيدي نسبه تلميع كويسه لو حد مش احترافي يعني، وفي نفس الوقت بيكون سهل الاستخدام، وبيكون يعني اللي هو المبتدئ بيكون مناسب ليه. ولكن ده ممكن الى حد ما محتاج حد احترافي شويه. وزي ما احنا قلنا السفنجات الخشنه بتكون للكومباون، والسفنجات الناعمه بتكون للبولش. ما اجيبش السفنجه دي المع بيها بولش مثلا، مش هتديني نفس الاداء بتاع السفنجه الناعمه. ومهم جدا يكون معانا فوطه ميكرو فايبر بعد عمليه التلميع، طبعا نشيل بيها مكان الكومباون لو هنلمع بالكومباون، ويكون معانا فوطه ثانيه نشيل بيها مكان البولش. يعني بعد ما نلمع بالكومباون وعايزين ندي مرحله بولش، نشيل اثار الكومباون من على السطح بالفوطه، ويكون معانا فوطه ثانيه ميكرو فايبر ثاني نشيل بيها اثار البولش. ما نجيش نلمع نروق بالفوطه الميكرو فايبر بتاع الكومباون نروق بيها مكان البولش، لا، دي كلها فوطه خاصه بيها، ودي ليها فوطه ميكرو فايبر خاصه بيها. هيفرق معانا الموضوع في التلميع يا رجاله، خصوصا الالوان الغامقه زي الاسود والكحلي والكلام من ده. طيب نيجي للمكن المكن بيشتغل نفس الكلام. هنا زي ما احنا شايفين كده بيكون فيه سفنجات ازرق اخضر اصفر ابيض. السفنجات دي الشركات بتنزلها زي ما الشركات هنا بتكون عامله لنفسها نظام، برضك بتكون عامله لنفسها هنا نظام. دي سفنجه بتكون خشنه، دي انعم شويه، دي انعم، وكل سفنجه طبعا بيكون معاها الفوطه الخاصه بيها. السفنجه الزرقاء اللي معاها الفوطه الزرقاء تروق الكومباون بتاعها. بعد كده الخضراء بتكون بتاعه البولش، مثلا بيكون معاك فوطه ميكرو فايبر خاصه بالبولش. وبعد كده بيكون معاك السفنجه الصفراء بتكون خاصه بالوكس او الدايموند مثلا، وبيكون بردك حاجه ثانيه زي الشمع كده كل سفنجه بيكون هي طبعا ليها نشره فنيه او TDS مكتوب عليها كل حاجه ليها ولكن الافضل كل عمليه تلميع كل سفنجه يكون معاها الفوطه الفايبر الخاصه بيها. وهنا لو ناخد بالنا هنا في الاماكن بيكون هنا في المكان طبعا المكان ده بيطلع حراره مع عمليه التلميع، بيكون سهل. وزي ما احنا شايفين الاماكن دي مصنعه بردك، شركات كتير بتعمل الموضوع ده عشان خاطر الموضوع الكومباون ما يلبكش وكلام من ده والفتحه دي. وفي شركات تانية بتعمل فتحات تانية هنا عشان خاطر تعمل عمليه تبريد وانت بتلمع وما تسخنش معاك السطح. بتكون سهله طبعا في عمليه التلميع والاستخدام. زي ما احنا شايفين بص يا رجاله الحركه، بص حركتين في نفس الوقت،
بتلف حوالين نفسها كده هون، وفي نفس الوقت ليها حركه تردديه ثانيه كده هون. دي مناسبه جدا للمبتدئين وبتدي نتيجه بردك كويسه. وعادي جدا انك لو جبت السفنجات دي شغلتها هنا ما فيش مشاكل يعني عادي، ولكن الافضل ان انت تخلي كل حاجه لوحدها. تمام كده يا رجاله. في اي تفصيله اي استفسار؟ طبعا هنا في سفنجات تانية احنا زي ما قلنا، يعني في سفنجه زي دي بتشيلها بعد ما بتخلص عمليه الكومباوند، بتروق بديا وبتشيل ديا وتغير السفنجه دي كده اهوت. وتبدا تحط السفنجه الثانيه والكومباوند المناسب ليها، يعني السفنجه دي ليها كومباوند انعم من الكومباوند دوت، تمام. والسفنجه دي بيكون لها بولش ودي بيكون لها واكس، يعني دي للكومباوند الخشن، دي للكومباوند الانعم، دي للبولش، دي للواكس او الشمع. والمكانتين دول زي بعض. هنا ناخد بالنا بردك كده هون نفس القصه زي ما احنا شايفين كده هون، بردك بتعمل عمليه تبريد مناسبه جدا للمبتدئين. ولكن في الغالب هتلاقي المكن دون اكشن دون يعني هو بالنسبه للسعر طبعا الصيني والشركات هتلاقي بردك الاسعار متقاربه من بعضها. يعني حبينا ندي فكره كده بسيطه يا رجاله. لو في اي تفصيله حاجه مش مفهومه سيبوها عندكم في التعليقات وان شاء الله هنتواصل مع بعضينا. يا ريت يا رجاله ما تنسوش مجهود الناس القايمه على القناه. المجهود دون يا ناس كتير بصراحه بتتعب على بال ما فيديو زي دون بيوصل لكم يا رجاله، فما تنسوهاش في الدعاء. ناس كتير في الحاجه للدعاء، واهم حاجه تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. يا رب يكون فيديو مفيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.